أنا كتكون كتقرا في السيزيام وفي لحظة تبدل البلاد، تبدل الأونطوراج، تبدل الكارير كاملة. شي حاجة لي ما ساهلاش كاع. تنعقل في الدورة الأولى د السيزيام ما كنتش شفت مزيان، وكنت مشيت عند الوالد ديالي وريتو النقطة وداك الشيء وما كانش عجبو الحال، يعني تيقول هادشي كامل اللي ضربتي تمارة ما جبتيش نتيجة. علاش لا ما تبداش تتعلم معايا الخط، على الأقل تكون شي حاجة عندك في يدك، يعني حتى لا ما جبتهاش في القراية تجيبها في حاجة أخرى. الخط ما عمر ما طاح لي في بالي أنني واحد النهار غنكون خطاط، حيت أنا كنت مهتم بزاف بالتكنولوجيا، مهتم بزاف بالبيسي، تخربيش كتقلب لي جو فيديو الجيمين. ففكرة أنني نشد قصبة وقلام ومداد ومحبرة ونبدا نكتب وداك الشيء هذا ما كانتش في بالي. شويه بشويه بديت كنتعلم مع الوالد ديالي، سورتو ملي مشينا لمصر. تفرغت انني نبقى نتعلم الخط. اصلا لاش ديال الخط باش تعلمو خصك تكون شويه ماتور، يعني فوق 20 25، يعني تكون ناضج. هذيك الخرجه اللي مشينا لمصر يعني ما كانش بامكاني نكمل القرايه في الباك وداك الشيء، حيت قالوا لي خصك تعاود 4 سنين كامله، وكان جاتني شويه قاصحه. علاش كتقول ان انت بقى لك عام على الباك تعاود 4 سنين كامله؟ شويه صعيبه. صافي قررنا انني نبدا نتعلم هذا الفن وتشوف شنو تجيب الوقت، يعني واش تكمل تما، واش ايدي انك دير التصوير، حيت ديك الساعه انا كان عزيز عليا نشد كاميرات ونبدا نصور الى اخره. اوسي كنت كنفكر بوسيبل ندير بروغراماسيون، ندير ديزاين، يعني بزاف ديال الحوايج كانوا في بالي. صافي ملي بديت كنتعلم مع الخط مع الوالد ديالي بديت كنحس ان هذا الفن قريب ليا، يعني كنحس ان هذا الخط فيه واحد المتعه. في بداية 2010، يعني تقريبا في افريل 2010 جيت اول مره هنا لاسطنبول، وكتشوف واو مدينه كبيره، مدينه ارتستيك فيها. كان ديما الوالد ديالي كيعاود لي عليها باش كنت صغير، اسطنبول فيها المساجد، اسطنبول كبيره، اسطنبول فيها المعالم الخط. كنت كنشوف التصاور ديالو ديك الساعه تما تيقول واو هاد المدينه زوينه، واحد النهار انا غادي نزورها. ولكن راه ما عمر كان طاح في بالي انني غادي نجلس فيها نستقر فيها. تنعقل على هاد البلاصه كتابه المسجد، ثارت الانتباه ديالي. كتشوف جاي تقرا الخط ما عارف لا لغه لا والو، حتى الناس اللي كتعرفهم ما كاينينش. خص ديما دير اصدقاء جداد، تشوف ما عرفتش جو سي با ناس جداد. ابخي ديزون كتجي بحال هاد البلاصه كتشوف حتى حاجه ما تبدلاش، غير ولينا بلي ماسك وكورونا. اول بيريود جلست في واحد المنطقه سميتها ايوب سلطان. هاد المنطقه هادي عزيزه عليا بزاف. واخا كنت جالس في المنطقه اللي فيها الديور قدام، فيها داكشي اللي اثري بزاف. هادي هي الدار اللي شفتها في التصويره كنت جالس فيها اول مره جيت لاسطنبول. دابا ما عرفتش واش كيديروا فيها شي اصلاحات ولات مقبره هنايا. والدروس اللي كنت كنقرا مع الاستاذ ديالي كانوا في واحد المنطقه سميتها السليمانيه، يعني كنت كنمشي من ايوب سلطان حتى السليمانيه نهار السبت. حتى هي واحد المنطقه كبيره بزاف وفيها واحد الروحانيه عجيبه، يعني اي واحد كيمشي تما كيحس بواحد الطمانينه وكيحس بواحد الاحساس عجيب. كنعقل كنت ديما كنجي لهنا كنشوف الكتابه الخط. كاين جامعه اسطنبول، كاين بزاف ديال البلايص هنا اللي كنت كنتانسبيرا من الخط ديالهم. وبطبيعه الحال مكتبه السليمانيه فاش كنا كناخذوا دروس نهار السبت، يعني في الويكاند، كان الاستاذ ديالنا تيقري في هذه البلاصه هذه مكتبه السليمانيه. والعجيب هو ان كيجي تقريبا 40 طالب ولا 30 طالب، وعندنا غير ساعه ونص ديال التصحيح، يعني تقريبا كل شخص ياخذ 5 دقائق ديال التصحيح. وابخي تتخرج تشوف الجامع، تشوف لونطوراج. وسيرتو هنا كاين واحد لي ريستو معروفين عندهم واحد الماكله عجيبه تيديروا فيها اللوبيا. اللي زوين في هذه البلاصه السليمانيه هو انه كاين
كاين بزاف د البلايص اللي تقدر تجلس فيهم بحال هاد البلاصه دابا كتطلع على اسطنبول كامله. واو، يعني الواحد واخا يكون جالس في الكوتي ازياتيك ضروري يجي الواحد لهنا يتفكر الذكريات ديالو، واي نوت يدوز وقيته زوينه مع صحابو. يعني كانوا عندي جوج بلايص اللي كنت كنكتب فيهم دروس الخط، المنطقه في الفاتح وواحد المنطقه سميتها بيير لوتي في ايوب. تنعقل باش كنا كنساليو الدروس ديال الخط ديما كنا كنجيو التليفيريك تنطلعوا للفوق واحد البلاصه سميتها بيير لوتي كتطلع على اسطنبول كامله. وحتى لو في كتشوف انك انت كوم واحد كتعلم الفن كتجي كتشوف المنظر ديال اسطنبول كتشرب اتاي تما، واخا كنت بوحدي ديك الساعه ولكن كوميم كتانجوي التايم تما. وهاد الكافي اللي قلت عليه في الفاتح كان كيعطيني بزاف ديال لي بوسيبيليتي انني نتعرف على ناس جداد، سيرتو ان كيكونوا الناس داخلين خارج يشوفوا واو دري صغير تيكتب الخط الشتي ديال هذا. من تما كونت الاصدقاء اللي كنعرفهم دابا في اسطنبول. Selim'le tanışmamız 2010 yılıyla başladı. Selim ilk kafeye geldi. O zaman Türkçe hiç bilmiyordu. Eşim Arapça bildiği için onunla ilk diyalogumuz eşimin konuşmasıyla başladı. Selim hat öğrencisiydi ilk geldiğinde. Hem öğrenciydi hem öğretmendi. Sürekli burada hat çalışırdı. Onun çalıştığı bir masa vardı. Sürekli o masada oturur, hat yazardı. Sonra tabii Selim'in burada kaçıncı yılıydı tam hatırlayamıyorum ama 2015, demek ki 5 yıl sonra burada bir Türk kızıyla tanıştı. Onunla da evlendi. Çok da güzel bir kız çocukları var. ابارسا العلامه الفارقه الكبيره في هذا البيريود اللي دوزت انا في تركيا هي نهار تعرفت على المدام وجاب الله التيسير وتزوجنا. الزواج بدل فيا بزاف، يعني كتكون واحد الانسان يعني كتكون عايش بوحدك شحال 4 سنين وانا عايش بوحدي. افخي كتولي مجوج كتولي عايش مع واحد الانسان اللي هي كتبارطاجي معك نفس الارض، كدير حتى هي الزخرفه الاسلاميه. دونك مور الزواج بحال اللي قلتي الزوجه ديالي عاونتني بزاف انني ننجح في الدومين ديال الكاليغرافي، خصوصا في المسابقات الخط اللي كانوا كيداروا. كاع المسابقات اللي شاركت قبل الزواج ما ربحتش فيهم باش نكونوا واضحين. كنت كنشارك ما تربحش كنشارك ما تربحش. مور الزواج كانت المدام كتعاونني كيفاش كوتي تكنيك، يعني كيفاش نختار الادوات الخط الالوان الكومبوزيشن كيفاش نكون لوحه. والحمد لله كما تيقول واحد المقولة وراء كل رجل عظيم امرأة. أنا ماشي رجل عظيم ولكن هذيك المقولة صحيحة. الفائز الأول في الخط الكلاسيكي سليم حميدي، المملكة المغربية. الكافي ديال لينا عنده واحد المكانة خاصة عندي، حيت نقدر نقولك بلا بهم هما ما كنتش نقدر نوصل لهادشي اللي وصلت ليه. كتكون جالس في دار ما فيها لا طبلة لا والو فين تكتب. كنت كنجي يوميا لتما كنكتب كنجبد الورقه ديالي يعني كاع الدروس كتبتهم تما كاع الدروس. الدرس ديال الخط علاش كان صعيب حيت الاستاذ كتجي كتقرا عنده مره في السيمانه وعندك 5 ايام خصك تبراتيكي فيها، وهذيك لا بيريود ديال 3 شهور نتا الا ما دزتيش من الدروس، يعني نهار السبت ملي كتوري الدرس ديالك الا قال لك عاود كتمشي لك سيمانه، فكنتي كتعيش واحد شويه ديال الستريس شويه ديال القلق. نهار السبت ما خصكش تشرط، خصك توجد الدرس ديالك مزيان وتحاول ان الاستاذ يقول لك دوز للدرس الموالي، وعلاش لا تكمل المنهج كامل وتاخذ الاجازه ديالك. Tarih dalından icazet kazanan Selim Habili'ye verecek. Ondan İrsikan'ın sertifikalarını da vereceğiz. هنشير هنا إلى 39 خطاطا سيتم منحهم الإجازة في هذا اليوم من أكثر من 12. الواحد خصو يصبر، الواحد خصو يتعلم الصبر. الا ما كانش عندك الصبر ما توصل لوالو، واخا تكون كتقاتل واخا كلشي الا فلتات منك واحد اللحظه ما صبرتيش فيها تقدر تضرب كلشي في الزيرو. هادشي اللي تعلمت من الخط، هادشي اللي تعلمت من الغربه، هادشي اللي تعلمت من الزواج المبكر كما كيقولوا. الواحد يثق في الله ويتوكل
ويتقاتل يعني يخدم. الخدمه هي اللي كتجيب نتائج.